اسمعوا يا حكام العرب، اسمعوا يا اللي تركتونا في غزة نموت، يا اللي تركتونا في غزة ننبات، يا اللي تركتونا في غزة أطفالنا ونسائنا وشيوخنا وشبابنا. مهما الدنيا تعطيك اخرتك هنا انت وياه، اخرتك هان. كل ظالم ترك غزة تعاني، كل ظالم اتخلى عن غزة وتآمر على غزة اخرتك هان. وهيحطوا عليك البلاط وهتضلك لحالك. هيسألوك عن الأطفال اللي سبتوهم يموتوا بدم بارد، هيسألوكوا عن النساء، هيسألوكوا عن الشيوخ، هيسألوكوا عن الشباب. مهما تعلي يا حكام العرب اخرتكوا هان، وهينسكر عليكوا وتصير عتمة وكلكوا زلام. حاسبوا على الفاتورة تحت.